اشتري كتب لمريم ومش عارفه اجهز القائمه. هو انت بتجهزي القائمه ازاي؟ بحس ان انا مبسوطه كده وانا يعني معاكم على الشانل هنا وبشارككم تفاصيل جديده. والنهارده هو فعلا تفاصيل جديده انتوا محتاجينها وبتسالوني عليها، وخاصه بمعرض القاهره الدولي للكتاب 2025. فعايزاكم تبقوا متحمسين معايا واشوفكم في الكومنتات تحت وتعملوا لايك. انتوا بتنسوا اللايك والله وده شيء مضايقني، بس مش هتنسوها المره دي. يلا بينا نبدا الفيديو. اكتر حاجه ما بنبقاش عارفين نعملها هو ازاي احنا نجهز قائمه الكتب لمعرض القاهره الدولي للكتاب. عايزه اشتري كتب لمريم ومش عارفه اجهز القائمه. هو انت بتجهزي القائمه ازاي؟ تعالوا كده نمشي خطوه خطوه مع بعض عشان نعرف نجهز القائمه بتاعت معرض الكتاب، عشان معرض الكتاب خلاص قرب. كل سنه نقف وقفه مع نفسنا كده وبنقرر ان احنا مش هنشتري كتب جديده، والاقيك طالع من معرض الكتاب وانت مش عارف تمشي من كتر الكتب اللي انت شايلها. عشان كده انا جاي اقول لك نجهز القائمه مع بعض واحده واحده. اول حاجه لازم تعملها انك تحدد ميزانيتك. انت معاك كام؟ كونك شخص بيحب الكتب بيخليك عندك احساس اول ما تشوف الكتب عايز تدخل تلم كل الكتب بجد وتبقى تاخدها كده وتبقى بتاعتك. بس ده ما ينفعش، لازم تكون واقعي لما تقرر ان انت تروح تشتري كتب او انك تقرر تعمل قائمه بشراء الكتب اللي انت محتاجها، وهو ان فعلا تحدد المبلغ اللي معاك او حدودك كام في الفلوس. حددت المبلغ اللي معاك كام هتشتري بيه الكتب، محتاجاك تسيب حوالي من 10 ل 15% على جنب. انا حددت القائمه بتاعتي وانا ماشي في المعرض بيلفتني كتاب او كتابين ببقى محتاجه اشتريهم. لو البادجت بتاعتي على قد الكتب اللي انا محدداها في القائمه ومش سايب 10% على جنب، مش هقدر اشتري اللي عجبني، وقتها هتضايق ان حاجه عجبتني اضافيه وما عرفتش اشتريها. فعشان كده دايما وانت بتحدد مرتبك او الفلوس اللي هتصرف بيها على الكتب، سيب شويه فلوس للكتب اللي ممكن تلفت نظرك بشكل مفاجئ. تاني حاجه لازم تحدد نوعيه الكتب اللي انت مقرر انك تقراها السنه دي. مش كلنا في كل سنه بنبقى قادرين ان احنا نقرا كتب علم نفس او تطوير ذات. احيانا يا سيدي انا ببقى عايزه اقرا روايات، عايزه افصل بيها عن الدنيا كده واشوف مشاهد دراميه في عقلي. فخليك عارف انت السنه دي مقرر انك تقرا انهي نوعيه من الكتب. في خطتك السنه دي ايه اخبارها؟ حدد المجال اللي انت محتاج تقرا فيه قبل ما تبدا تعمل القائمه بتاعتك. انت محتاج روايات، محتاج خيال علمي، محتاج كتب علميه، محتاج انك تقرا في تطوير الذات وعلم النفس، ولا انت محتاج ايه بالظبط؟ عايزاك تبدا بقى تدور مع دور النشر كده الاعمال الجديده اللي نازله ايه اخبارها. لما بنبدا نركز مع الاعمال الجديده اللي نازله بنبدا نعرف مين الكتاب المفضلين بالنسبه لنا اللي منزلين اعمال جديده، او مثلا سلسله كتب معينه نزل ليها جزء جديد زي مملكه البلاغه لحنان لاشين الجزء السابع اللي نازل. حدد كده مع نفسك من خلال دور النشر ايه الاعمال اللي انت عايزها بالظبط والمين. هتلاقي دايما في اولويتك الكتاب اللي انت بتحبهم او تكمله الاجزاء انت قراتها، فخلي دول في اولويتك وانت بتحدد في القائمه بتاعتك. حاجه كمان، خد راي الناس اللي بتثق فيهم. صحابك بيقراوا بشكل مستمر، في حد انت متابعه بيعمل مراجعات كتب زي مثلا، فشفت عمل جديد هو بيتكلم عنه وانت شايف ان العمل ده مميز، عجبك المراجعه بتاعته، صاحبك رشح لك كتاب اي كان، فخلي بالك انك تبقى حاطط في حسبانك الناس دي وانت بترتب قائمتك، انك ممكن حد يرشح لك كتاب يبقى مفيد بالنسبه لك او مناسب ليك. حددت البادجت بتاعتك، سبت نسبه على جنب، تابعت دور النشر، عرفت الكتاب اللي بتحبهم منزلين اعمال ولا لا، في اجزاء جديده الاعمال انت كنت قراتها ولا لا، حد رشح لك كتب. جمع لي بقى كل دول ويلا بينا. وعرفت كمان خطتك السنويه، تعالى نرتب القائمه بتاعتك. هترتب القائمه ازاي؟ رتب الكتب بتاعتك في القائمه بالاولويه. ايه الحاجه الضروريه بالنسبه لك او اللي هتعود عليك بنفع قوي انت محتاجه، حتى لو كان النفع ده من باب الترفيه. دايما كده في الاعمال لما بنيجي نشتريها بيبقى فيه كتب ضروريه قوي بالنسبه لنا، وفي كتاب لو اتاجل لبعدين نشتريه مش هنتضايق. فدايما وانت مرتب كده الكتب قدامك قبل ما تحطهم في القائمه رتب بالاولويه، من اول كتاب انت فعلا شايفه ضروري لبعد كده ممكن كتب تتاجل. وحدد في قائمتك برضو كتب تبقى بديله للكتب اللي انت ناوي تجيبها، لعل وعسى اليوم اللي انت مقرر انك تروح في المعرض وممكن ما تكونش عارف تروح يوم غيره، تلاقي الكتاب اللي انت محتاجه خلص من المعرض او ما وصلش لسه اصلا، فيبقى في بديل للعمل ده، تبقى في حاجه تانية، مش تبقى نقصت من القائمه بتاعتك وخلاص، لا يبقى دايما في بدايل. وبس كده يبقى ده رايي او وجهه نظري في انك ازاي تعمل قائمه ليك عشان تشتري كتب من معرض القاهره الدولي للكتاب وتبقى مبسوط وانت مشتري الكتب دي. وشاركوني رايكم ازاي برضو بتعملوا القائمه بتاعتكم او ازاي بتخططوا لها.